طبعا العربية مختلفة خالص. العربية أقوى بكتير، أسرع بكتير وأخف. دي العربية البروفيشنال بتاعت الرياضة، العربية بتاعت البروفيشنال. العربية البروفيشنال لا العربية بتاعت الناس العادية بتبقى عربية يعني عشان ناس تتبسط يعني. بس طبعا البروفيشنال مختلفة خالص، عربية مختلفة تماما، حتى شكلها مختلف، أخف، فيها أقوى بكتير وسريعة جدا. أنا اتفرجت فعلا على سباقات، خفت بصراحة وأنا بتفرج يعني. بس اللي أنا عارفاه كمان إن أنت بدأت تدرس هندسة ميكانيكا من بعد ما كنت بادي صغير في موضوع الكارتينج ده. هل ده الباشن بتاعك يعني؟ ده أنت دخلت هندسة علشان الحتة دي ولا علشان مجرد تبقى مهندس أو الكارير بتاع لا الهندسة؟ طبعا ده الباشن أصلا بتاعي. وبعدين الفكرة كمان مش بس إن أبقى فاهم في مجرد السواقة، في حتة تانية لازم أبقى فاهم العربية بتشتغل إزاي، عارف كل حاجة فيها بتعمل إيه، عشان لو أنا سايق أبقى أعرف أطلع لا العربية بعد مثلا أخلص سيشن، لا العربية فيها غلط في الحتة دي، الحتة دي محتاجة تتعدل. ده مهم جدا، تظبيط السيت اب نفسها على طريقة سواقتي، والحاجات اللي تتغير، الحاجات اللي تتعدل عامة، الحاجات دي كلها لازم أبقى فاهم هي بتعمل انت إيه. عارف كمية الناس الجيل اللي انت بتشجعه دلوقتي انه يذاكر في الثانوية العامة عشان يدخل هندسة او في الاي جي علشان لو بيحب حاجة يمشي وراها.